Yes, good afternoon, everyone. Sorry. Our lecture for today, inshallah, the new poem by the poet Percy Bysshe Shelley, The Ode or Ode to the West Wind. Yes شباب، ننتظر زملائكم البقية من ما ينضمون ويانا. Yes. عندكم محاضرة؟ لو انتوا تلتحقون يعني لازم تنضمون وراي ربع ساعة. فقط أبدأ تسجيل المحاضرة إن شاء الله. Yes شباب، احتمال يعني مغيرين اعدادات المنصة لأن ماكو تسجيل للمحاضرة، يعني ماكو أيقونة تسجيل للمحاضرة، ما أعرف شنو المشكلة. Yes. جامعة. Yes كرار، عندك علم؟ من ال Moodle، هو من الجامعة. Okay, no problem. Yes شباب. Please listen to the audio poem, please. Yes. West wind, thou breath of autumn's being, thou, from whose unseen presence the leaves dead are driven, like ghosts from an enchanter fleeing, yellow and black and pale and hectic red, pestilence-stricken multitudes. O thou, charioteers to their dark wintry bed, the winged seeds, where they lie cold and low, each like a corpse within its grave, until thine azure sister of the spring shall blow her clarion o'er the dreaming earth, and fill, driving sweet buds like flocks to feed in air, with living hues and odors plain and wild spirit, which art moving everywhere, destroyer and preserver, hear, oh hear. Thou on whose stream, midst deep sky's commotion, loose clouds like earth's decaying leaves are shed, shook from the tangled boughs of heaven and ocean, angels of rain and lightning, there are spread on the blue surface of thine airy surge, like the bright hair uplifted from the head of some fierce maenad, even from the dim verge of the horizon to the zenith's height, the locks of the approaching storm. Thou dirge of the dying year, to which the closing night will be the dome of vast sepulchre, vaulted with all thy congregated might of vapors, from whose solid atmosphere black rain and fire and hail will burst. Oh hear. Thou who didst waken from his summer dreams the blue Mediterranean, where he lay, lulled by the coil of his crystalline streams, beside a pumice isle in Bay's Bay, and saw in sleep old passes and towers quivering within the waves' intenser day, all overgrown with azure moss and flowers so sweet, the sense faints picturing them. Thou for whose path the Atlantic's level powers cleave themselves into chasms, while far below the sea blooms and the oozy woods which wear the sapless foliage of the ocean know thy voice, and suddenly grow grey with fear. And tremble and spoil themselves. Oh, hear. If I were a dead leaf thou mightest bear, if I were a swift cloud to fly with thee, a wave to pant beneath thy power, and share the impulse of thy strength, only less free than thou, O uncontrollable. If even I were as in my boyhood, and could be the comrade of thy wanderings o'er heaven, as then, when to outstrip thy skyey speed scarce seemed a vision, I would never have striven as thus with thee in prayer in my sore need. Oh, lift me as a wave, a leaf, a cloud. I fall upon the thorns of life, I bleed. A heavy weight of hours has chained and bowed one too like thee, tameless and swift and proud. Make me thy lyre, even as the forest is. What if my leaves are falling like its own? The tumult of thy mighty harmonies will take from both a deep autumnal tone, though in sadness. Be thou, spirit fierce, my spirit. Be thou me, impetuous one. Drive my dead thoughts over the universe like withered leaves to quicken a new birth. And, by the incantation of this verse, scatter, as from an unextinguished hearth, ashes and sparks, my words among mankind. Be through my lips an awakened earth, the trumpet of a prophecy. O wind, if winter comes, can spring be far behind? Yes, thank you so much for listening. Yes, this poem, Ode to the West Wind by Percy Shelley. An Ode is a long lyric poem written by Percy Bysshe is one of the epic poets of the 19th century. Sorry, and is the best known for his classic anthology, verse works such as Ode to the West Wind. As you know, one of the Percy Shelley, one of the famous poets in the period of Romantic poetry, and this kind of his work, very famous, even famous. Sorry, an ode, as you know, is a long lyric poem. هذه القصيدة تعتبر من القصائد المشهورة جدا لبيرسي شيلي، وهي من يعني النوع الأدبي اللي هو ال ode، اللي as you know هو is a long lyric poem written to something or someone. Sorry. It is a serious in subject and treatment and in style and elaborate in the stanza and structure. هذه القصيدة شباب كلش مطولة، احنا حناخذ جزء منها ان شاء الله today in our lecture، وان شاء الله حنكملها يعني ان شاء الله تباعا، لان القصيده هي هاي as verse يعني مطوله و long، لان هي انه ومثل ما تعرفون هذا النوع من الكتابه الادبيه او القصائد تكون مطوله. Yes. ان شاء الله حنبدي بال analysis of this as you listen in this poem. هذه القصيدة هي يعني قصيدة كتبها الشاعر بيرسي شيلي في إيطاليا، كان يعني في غابة قرب جبل، وكانت هنالك عاصفة، هو هنا يرثي الهواء أو الرياح الغربية، وكانت هناك رياح قوية جدا، ويعني الجو يعني كان شلون احنا نقول ال weather او الطقس يعني كان طيب ولطيف في فصل الخريف. هنا دا يحكي عن الرياح في فصل الخريف، دا يقارنها بالحياة اليومية أيضا، ويقارن فصل الربيع مع فصل الخريف. Yes، وقت الخريف يعني شلون يكون برياح، يعني الرياح كلش قوية وعبارة عن عواصف. وحناخذ الجزء الأول فقط، والبقية إن شاء الله يعني نشرحها بالمحاضرات القادمة إن شاء الله. وأنا منطيتكم إياها بال note كاملة، منطيتكم إياها مو بهذا ال note اللي زودتكم به زميلتكم يوم أمس، لا، لكن انطيتكم إياها بداية السنة بالملزمة الكاملة الخاصة بال syllabus of the poetry، يعني كل المنهج الخاص ب the first semester and second semester إن شاء الله. احنا كنا بعد يعني بعد نشرح بال romantic or يعني شعراء الفترة الرومانسية، يعني بعدنا ما داخلين بالعصر ال Victorian poetry، بعدنا ما داخلين، بعد قصائد العصر الرومانسي. هذه واحدة منهم، أخاف يعني تنبيها لل note ترجعون تطلعون عليها. فهنا القصيدة the first stanza، أنا أقدر هسه دا أوضح لكم ال structure rhyme حتى before ال analysis. عندنا ال structure rhyme and the rhyme scheme and the measure. The poem consists of five cantos. A canto is one of the major six section into which a long poem is divided, written in terza rima. هنا عندنا استخدم هذا النوع من الوزن اللي هو terza، وانا منطيتكم اياه يعني in previous lecture what meaning by terza، اللي هو نوع من استخدام بعض ال rhyme scheme، يعني مختلف عن ال system of rhyme scheme اللي هو ال normal اللي يستخدموه كل القصائد. هذا هنا حيختلف، وان شاء الله حوضح لكم اياه شلون حيكون الاختلاف بينه وبين بقيه ال poems، يعني اللي ما تتناول هذا النوع من القصائد، لان هذه قصائد ال ode تكون مطوله، فيكون مالتها rhyme scheme يختلف عن بقيه القصائد الاعتياديه. Yes. هذا النوع من هو الآن Italian verse form consisting of a tercet stanza of three lines. احنا as you know the stanza consists of four lines. هنا no، ال stanza consists of three lines only each stanza يعني. فهنا stanzas of three lines, the first and third lines rhyming with one another and the second rhyming with the first and the third of the following tercet. Each canto consists of four tercets rhyming A B A B C B. يعني هنا حيكون الأول والثالث، السطر الأول يتشابه مع السطر الثالث، والسطر الثاني مع السطر الرابع. وهو ماكو رابع، لكن يعني بال stanza اللي بعده، يعني اذا اوصل لكم الفكره بال stanza اللي بعده، فهنا حيكون يعني تناوب بال rhyme scheme، يعني بالاول يشبه الثالث وبالعكس. Yes. Of the following each canto consists of four tercet rhyming. وايضا يعني نبقى بال alphabet A B A B C B C D C E D E D وهكذا and rhyming couplet double E. All the couplets at the end of each canto rhyming together except to the one at the end of the final canto. It is or it ends with the words. هنا نبدا يوضح لنا الكلمات اللي هو ال line الاخير اللي يستخدمهم هم همين متشابهين، بحيث يكون متناقض مع ال couplet. ال couplet احنا قلنا the last two lines in the poem، يعني اخر سطرين في القصيده، ويكون مالتهم متشابه يعني ال rhyme scheme. فهنا هو دا يوضح لكم، وان شاء الله حزودكم بهذه همين ال structure or poetic devices ايضا و structure to the rhyme scheme. فبالبداية شباب، القصيدة هي دا يكتبها الشاعر حول الرياح يعني شو احنا نقول، لان هنا دا يستخدم ضمير ال you دائما يتكلم مع هنا ال you يستخدمها للخريف، مع الخريف، يعني بمعنى يسأل هنا، فيقول الرياح انت اصل. فهنا فقط اقرا لكم اياها: The wind sees where they lie cold and low, each like a corpse within its grave untold. Then the sister of the spring shall blow her clarion that dreaming earth and full driving sweet bells like flocks to feed in air with the living haze and drops plain and hell will spread, which are moving everywhere, destroyed and preserved here or here. هنا عندنا دا يوضح البذور، الشاعر دا يوضح شلون البذور تتكاثر او تنتشر يعني بالارض من خلال الرياح، لان احنا مثل ما نعرف اكو بعض النباتات تتكاثر او يعني ما تزرع من قبل الانسان، وانما تتكاثر عن طريق يعني الرياح، يعني الرياح تنشرها بالارض. هنا دا يوضح بان يوضح فكرة البذور اللي هي تحتوي على شكل اجنحه، يعني يكون عندها بها يعني جناح، وهذه العواصف الغربية او العواصف القوية بالخريف هاي تساعدها تنتقل من مكان الى اخر. وايضا دا يشرح لنا ال color of يعني الوان النباتات او sorry الاوراق اللي شلون يكون الوانها بوقت الخريف ايضا. They lie there cold and humble like dead bodies in their graves until your blue sister in spring wind blow her trumpets and wakes up the earth. They she brings out the buds that are like flocks of sheep. They feed in the open air, and she fills the meadows and the hill with the sweet smell and beautiful colors. هنا ده يوضح حتى الألوان، بأن يقول هنا يعني أجلكم الله حتى الخراف وضح شلون تكون صورتها اللي هي تشبه، شكلهم يشبه النقاط اللي تخرج وتملأ التلال، وأيضا بسبب الرياح تمتلئ الأرض والتلال بالورود والروائح الزكية والألوان المختلفة. ويرجع أيضا يوضح بأن هي بنفس الوقت هي قد ما لها دور ب يعني إعادة الحياة بكل شيء، لكن بنفس الوقت هي تكون مدمرة، تدمر القديم يعني، و شلون راح نقول تنقذ البذور اللي هي شبه المدفونة، شبه الجثث داخل الأرض، يعني البذرة تبقى بداخل الأرض لحد ما تجيها الوقت المناسب حتى تنتعش وتعيش مرة أخرى. فهنا هم يوضح بأن هي مدمرة وبنفس الوقت منقذة للبذور اللي هي تكون داخل الأرض لحد ما يجي موسم الربيع، يعني حتى تخرج وتتجدد يعني حياة بيها. هي the main themes in the poem هو ال rebirth and ال revolution، لأن هو كان يعني أحد الشعراء اللي كانوا في يعني هذه شلون نقول الحروب اللي كانت، وكان مناهض ايضا لها، وبنفس الوقت هو كانوا هم دائما مو فقط يتغزلون وانما يكتبون فقط في الطبيعه، يعني دائما ال romantic poets دائما يكتبون بالطبيعه، ال nature عندهم اهم شيء يكتبون عليها، لان رادوا الانسان يرجع الى الحياة الطبيعيه، الى الطبيعه، بحيث يرجع الى النقاء، الى الصفاء، يعني يخرج من هذا الوضع اللي هو كانوا عايشين به تلك الفتره، فترة الحروب والانتكاسات والتظاهرات وما اعرف هاي الاشياء اللي مخلفات الحروب. فهنا هو يعني تفاعل او فعل موضوعين، هي موضوع ال rebirth and revolution، حتى يوضح النقطتين، نقطة اعاده الحياة بالاشياء الميته، والنقطة الثانية بان الانسان لابد ان ينتفض على الاشياء اللي يشوفها هي مضرة بالحياه، مضرة ب شلون احنا نقول ديمومه الحياه. فهسه احنا حنجي، لان هي قلت لكم القصيدة كلش مطوله، حتتوضح ان معالم or the main idea in this poem or in the poem اللي هي the west ode to the west wind. Sorry. عندنا القصيدة هي يعني كلها moving everywhere. You are both in the exterminator of several. Please listen to me. هنا يعني بعدين يقول بأن يقول يعني دي يخاطب الخريف، الشاعر دي يخاطب الخريف ودي يتكلم معاه، يقول له لأن أنت لازم تستمع لي حتى تشوف شنو الاشياء اللي انت اثرت بيها بالحياه، اللي تاثرت بيك، يعني شلون الرياح اثر بالطبيعه. هو هسه يعني كل ال analysis of the poem or stanzas in this poem حيوضح لنا شلون الطبيعه تتغير من خلال الرياح، شنو تاثير الرياح على الطبيعه وحتى على البشر، يعني حتى على الوضع بين ال spring، على childhood، على ال adulthood. هنا يعني على الشباب، شلون احنا نقول يرمز للشباب، يرمز للطفوله، والخريف يرمز للعمر الكبير، يعني الكبير بالسن، العمر الكبير بالسن، الانسان اللي قريب الى يعني الموت، يكون قريب الى الموت. فوصف هيك، رمز للخريف مع الربيع. هسه حنشوف ان شاء الله بالسمري or analysis of the poem. From the very beginning of the poem, the poet addresses the wind as a spirit, breath of autumn. هنا دا يوصف او يخاطب الريح ويقول لها بان انت نفس الخريف، يعني روح الخريف، انت الريح هي نفس الخريف، يعني التنفس مالتها او النفس اللي يعني الحياه. The rising wind is associated with the cycle of the season and with the creative power which on earth. هنا بأن يعني اكو دورة بالحياة مثل ما تعرفون، as you know، دورة الفصول الأربعة اللي هي دورة الفصول، سبحان الله، اللي يعني على طول السنة. فهذه الرياح هي مرتبطة بهذه الدورة، وهنا دا يمثلها بأن هي same، يعني دورة الحياة وتغيير الفصول، هي يعني سبحان الله عدد القابلية على الخلق أو على التجدد، يعني كل فصل هو تعيش به نوع محدد من النباتات. عندنا sky and the sea destroyed in the autumn in order to revive or regenerated in the spring or to give a new life. هنا بأن هي تدمر القديم بالخريف والشتاء، وأيضا تعطي الأحياء وتنطي حياة جديدة بالربيع. إذا يعني هي طاقة للخلق، يعني طاقة متجددة. يوضح بأن الرياح هي تنطي طاقة للحياة أو تعيد الحياة، وخاصة في الربيع، يعني في الربيع، فصل الربيع حتجدد الحياة لكل النباتات والطبيعة بصورة عامة. The autumn west wind sweeps along the leaves and wakens seeds. The seeds will remain dormant until spring. Not dormant يعني السبات، السبات العميق. ده يقصد بتتحرك هذه البذور اللي تبقى في سبات لحد الربيع، يعني لحد فصل الربيع. انت هسه يعني تلاحظون حتى لو تزرعون فد شيء، بذور يعني تعجبكم، ما تطلع بنفس الوقت، يعني الا يعني اكو فصل معين الها، لحد ما يجي هذا الفصل الا تنبت، تبدي بالازدهار. هنا يقول له بان انت يعني لك الفضل، او دا يوضح اهميته بان هذه البذور اللي هي كانت في سبات دائم تحت الارض، اللي هو شبهها مثل الجثه تحت التراب في بدايه القصيده، بان هذه البذور بتبقى بسبات لحد ما يجي فصل الربيع حتى يعني تعيد حياتها. The wind does destroy and preserve. هنا اذا هي تحفظ وتدمر، يعني وتدمر بنفس الوقت، يعني لها دورين. The west wind also sweeps along strong storm clouds. Sorry. هنا it is the song of the year. فيقول بأن هذه الرياح أو العواصف، sorry، أو الغيوم اللي تجلبها أيضا الرياح. والأمطار، يعني شبه كأنه أغنية الموت، يوصفها مثل أغنية الموت التي تخبر، يعني لأن أنتم مثل ما تعرفون شباب، هو الخريف من تلاحظون تساقط الأوراق، يعني تحول لونها إلى الأصفر اللي هو شبه لون المرض والموت. وهذا هنا يعتبر هذا موت للحياة، موت للسنة، يعني الخريف هو حينهي السنة كلها، يعني تموت، لأن هاي النباتات كلها تتساقط، أوراق النباتات ما يكون بيها أزهار، ما يكون بيها ثمار، أوراقها تكون شبه الصفراء أو الحمراء، يعني هذه كلها يدل على الموت. هنا يقول هي شبه أغنية، يعني كأنها أغنية الموت التي تخبر السنة بموتها، يعني نهايتها. وقلت لكم هو يعبر أو يرمز للشتاء بأنه لكبار العمر أو الموت، ويرمز للربيع بالطفولة والتجدد، يعني شيء متجدد أو جميل يعني. Yes يوسف. Yes. Welcome. Perhaps more than anything else, Shelley wanted his message of reform and revolution spread, and the wind becomes the trope of spreading the word of change through the poet, prophet figure. And the message in this poem, the west wind shows the natural way of seasons. One wind might bring destruction, but that same wind can also bring forth new life. It Very has good. both the power to take life and give it. Very good, exactly. Very good. Thanks a lot. Right. Thank you so much, Yusuf. Yes, Zahra. Zahra Ali. Yes, Zahra Ali. Good afternoon. Good afternoon. Yes, in the first lines, the speaker addresses the wind and describes how it creates deadly storms. It drives away Very good. the summer and brings with it the cold and darkness of winter. He imagines what it would be like to be a dead leaf lifted and blown around by the wind, and he implores the wind to lift him as a wave, a lead, a cloud. The speaker sees the wind as a necessary evil, one that eventually means that spring is on the way. Very good. Yes, Very thank good. you. Thanks so much. Hussein. Hussein Thank you. Salman. Yes, you are welcome. Yes, doctor. Yes, Hussein. Yes, Hussein. The speaker invokes the wind, west wind, autumn, which scattered dead leaves and spread seed, so that they may be nurtured by the spring, and ask wind, the wind that destroyed and preserve hear him, and the speaker call the wind a dregs of dying year, and describe how it struck up violent storm, and again implores to hear him. The speaker say that wind stirs Mediterraneans from his summer dreams and cleaves Atlantic into the choppy chasm, making the slash flogging the ocean. Very good. Very good. يقصد هنا البحر المتوسط والمحيط الأطلسي. Yes, very. Thank you so much, Hussein. Yes, Ritaj. Yes, doctor. Yes, Ritaj. Hawra. Yes, doctor. Yes, Hawra. The poem contains 5 stanzas of 14 lines. Each stanza has a tercet and a closing couplet. In poetry, a tercet is a unit of 3 lines that usually contain end rhyme. A couplet is a 2-line unit that usually contains end rhyme. Shelley wrote the tercet in a verse from form called Terza rhyme, invented by Dante Alighieri. Meter of the lines in the poem are in iambic pentameter, although some of the pentameter have an extra syllabic catalexis. The following tercet from the first stanza demonstrates the iambic pentameter format with the straight syllabic in capitals. Yes, very good. Thank you so much. Yes, Kharj, Fatima Zahra. Fatima Zahra. Yes, doctor. Good afternoon. Yes. Good afternoon. Themes, Shelley engage with themes of death, rebirth, and poetry in Ode in the West Wind. From the start, Shelley is a speaker describing the wind as something powerful and descriptive, it taking away the summer and burning winter season, usually associated with death and sorrow. It is not preceding wind he had but despaired. This is the speaker celebrated is necessary for the score of life process without death. There is no breath in the wind serves an important role in the process. The poetry is one on the list. Avoid themes. In a wind, the west wind, the speaker saying allowed at the process for encouraging the things one that's in him beyond this mind concern the four be regime of poetry. Very good. Thank you so Thank much. you. Thank you. Ritaj. Ritaj. Yes, Ritaj, نعم can you دكتورة. Hear me? نعم دكتورة. In this poem, Shelley wanted to convey the message that he has a prophecy for the world, that a new and better day is coming. Yes. Thank you. Yes, who else? ما أشوف أسماءكم شباب، ما جاي تطلع عندي. Okay. Thank you. Yes شباب، فهنا هو دا يطلب ايضا، هو كان عنده نوع بس شغله شباب، اظن انتم اخذتوا بالمراحل السابقه، اخذت بس الشغله هم من عنده يعني مجموعه من القصائد اللي هي واحده منهم كانت Ozymandias، اخذتوها ب the first stage اذا تتذكروها. Ozymandias هو يعني زوج للكاتبه والشاعره بنفس الوقت يعني المعروفه والمشهوره اللي هي ماري شيلي، اللي كتبت يعني قصيدة أيضا المشهورة واللي هواية من الكتاب العراقيين أو واحد منهم اللي هو أحمد السعداوي كتب عنها، هي روايتها فرانكشتاين. هو زوجها يعني، فكان دائما الميول مالته وميولها دائما يكتبون في يعني مثل ما نقول مصب واحد، لكن هي اتخذت او التجأت الى جانب الرعب اكثر مما جانب الطبيعه او الرومانسيه، يعني هو التجأ الى الكتابه الرومانسيه بالرغم هو كان يساعدها بالكتابه، لكن يعني افترقوا بالنوع الادبي بالكتابه. كان عنده يعني مجموعه من الكتابات ومن القصائد المعروفه والمشهوره بذلك الوقت، لكن كانوا يعني ذلك الوقت رافضين الشعر مالته، يعني مرفوض، بحيث يعني هنا هو دا يوضح فكرة: if he were possessed of some of the power of the west wind, he would be inspired to write poetry which the world will read and by which it would be virtually renewed. هنا بأن هو كان عنده طاقة، يعني دا يخبر الريح بأن هو عنده طاقة، هاي الطاقة اللي عنده الرياح ممكن يعني يسوي عنده الإلهام حيث يكتب، يعني يقدر يكتب شعر عظيم حتى العالم كله يقرأه. وبوقتها كان الشعر هو يعني قلت لكم كان الشعر أو النقاد كانوا بذلك الوقت رافضين الشعر مالته، لأنه كان عنده نوع من ال يعني ما أعرف، راحت من بالي، يكتب يعني شو نقول supernatural يعني things، اشياء يعني ما يتوقعها العقل ولا يعني يسمحون بيها. فهناك كتابات رفضت بذلك الوقت، يعني في بعض يعني فتره من الزمن رفضت كتاباته. هنا كان يشعر نوع من الاحباط والحزن والاكتئاب ايضا. وهذا الإحباط اجى بسبب يعني عدم أو رفض الناس قراءة شعره، اللي كان يحس بأن الشعر مالته يساعد الناس بوقتها إذا قروا أو يفهموا حيجدد روحهم وأفكارهم، مثل ما هذه الرياح يعني تسوي إعادة الحياة إلى الأرض. دي يعني شو راح نقول، يسولف أو يتكلم مع الرياح بأن أني الشعر مالتي لو يقروه حيصير عندهم تغيير مثل ما أنت تتغير بحياة الطبيعة. لأن قلت لكم كان عنده نوع من الإحباط هو، وكان هو همين حزين بسبب أن زوجته كانت غرقانة، يعني ما تتغرق يعني. فهنا همين كان عنده نوع من الحزن، وهذا كله يعني انصب في هذا القصيدة. Just as the renewal which is spring succeeds the dormancy of winter. هنا دا يحكي على إعادة الحياة للنباتات في الربيع بعد يعني شلون احنا نقول سباتها. قلت لكم dormancy يعني السبات، بعد سباتها في الشتاء، وهو هم يعتبر حالته هي في سبات وفي حالة اكتئاب أيضا، وما حد قدر أو فهم حالته أو قدر جهده، وحتى هو ما يقدر يكتب شعر جديد لأن يعني بسبب الحالة اللي عايش بها، وطلب من الرياح أن تنطيه القوة والقدرة بأن يكتب من جديد وينهض من السبات اللي هو عايش فيه، وتنبعث به شلون احنا نقول روح جديدة، حتى مو فقط إله وإنما حتى اللي يقرؤون شعره تكون يعني تنبعث بهم روح جديدة، لأن يريد يعني يوصل أفكاره للناس. فكتب هذا القصيدة هم نوع سلس وسهل حتى توصل بصورة سهلة أو بسيطة إلى الناس. One can identify several themes in this poem. يعني عندنا مجموعة من ال themes or the main idea in the poem. The theme of a clarification of the west wind as heralding change and regeneration in nature. لأن الرياح الخريف هي مصدر التجدد أو التجديد في الطبيعة. It brings rain and hail which will be followed by spring. هي اللي تجيب المطر والوابل اللي هو الحالوب والمطر، ويجي بعدها الربيع. The theme of revolutionary change، هنا يعني هم رجع وأكد على فكرة الثورية، لأن هو شاعر ثوري ويريد يغير المجتمع، و يعني الأفكار السياسية اللي كانت يعني جدا يعني منتشرة at that time. The wind is identified with the power to make great changes by destroying the dead outworn tree leaves as a symbol of old ideas and the carrying the winged seeds to distant places to grow there into new plants, symbolizing the new revolutionary ideas. هنا يعني بهذه القصيدة لاحظوا الفكرة مالته، يعني لو يكون هذه يعني هذا الريح يعني عنده القدرة انه يسوي تغييرات عظيمة. هو يعني هسه دا يسوي، دا يخاطب الرياح مو فقط على بان هي لها دور على الطبيعة، وانما حتى يخاطبها تأثر عليه، حتى تأثر عليه وعلى الناس اللي تقرأ كتاباته. فهنا بأن وضح لنا بأن الرياح بأن هي تسوي تغييرات عظيمة، وأيضا الدمر القديم التعبان اللي هي الأفكار القديمة، هنا ربطها بالسياسة، ودمر أيضا الطبقة السياسية الحاكمة والتي كانت تؤذي يعني هذه الرياح، أو يعني الرياح كان لها دور بأن تشيل وتنقل هذه البذور إلى أرض خصبة وجديدة، وبعدين يجي الربيع وترجع وتصير هناك فرصة جديدة للعيش أو تنطي حياة للبذور. هنا يوضحها على حياة البشر بأن بلكي تجيهم أفكار جديدة ورا ما ينهون هاي الطبقة الحاكمة، الأفكار القديمة اللي كانوا يعني غاسين بها عقول الناس. ويتمنى أن تكون هنالك حياة جديدة لهم بأفكار جديدة، مناخ جديد، حاله حال أفكاره، ويعتبر أنه هو قدر أن يعني شلون احنا نقول ينتشل يعني نفسه من موطنه وبلده اللي هي إنجلترا، وراح يزرع بمكان آخر. يحاول يعني بلكي إذا أنه يعني أقدر أزرع هاي الأفكار ويجيني الربيع وأنطي شيء جديد أو حياة جديدة لأعمالي اللي حيقراها الناس بصورة يعني مثل ما نقول إحنا أكثر انفتاحا أو تجددا، لأن هو كان بإنجلترا وتحول بعد وفاة زوجته، قلت لكم بعد يعني موتها يعني رزانة، تحول انتقل من إنجلترا، وهنا بدأ يكتب، وهذه هي من أهم قصائد اللي كتبها ذلك الوقت. فهنا it also carries the words to spark a revolution by awakening the sleeping earth and its people. إذن هي ممكن يعني تنقي أفكار الشاعر ومشاعره وكلماته وتأجج شرارة الثورة حتى تساعد الناس إنه يصحون من هذا السبات اللي هم عايشين، وأيضا تصحي الأرض من السبات. يعني أنا قلت لكم يستخدم فكرة الثورة أو يأجج الثورة ويأجج الناس على السلطة الحاكمة أو السياسة الحاكمة. The theme of poetic inspiration, the poet asks the west wind to do with him as it does with the forest. هنا عندنا يقول يسأل الرياح تنطيه نوع من الإلهام، يعني أو يتوسلها حتى تنطيه إلهام شعري، تعطيه قوة مثل ما تتغير بالغابة وتنطيها الإلهام للغابة وتخليها تتجدد وتعيد لها الحياة. يطلب منها أن تكون هم أيضا تنطي الإلهام بحيث يقدر to produce from him similar sweet and certain sounds. هنا بأن الشعر مالته حتى هذا الإلهام يخليه يعني شعره يكون مثل منتشر أو معروف، لأن قلت لكم هم يعني مثل رفضوا قراءاته وبعد ما قروا له، فهنا طلب أن يصير ينطي الإلهام مثل ما ينطي للغابة الإلهام وتجدد الحياة. And then he compares the west wind to a trumpet of prophecy in his mouth by which he can awaken mankind. In this sense, the west wind stands for the poetic inspiration. Inspiration هنا يعني قصة أعيدها بالكتابات، هي تمثل الإلهام الشعري اللي يشبه بالبوق اللي ينفخ، اللي يعني شو احنا نقول يلعن بيه نبوءاته، وهنا كان يعني ينطي نبوءات، هاي قلت لكم الأشياء اللي كان يحكيها بشعره أو ينطيها الأفكار يوصلها، يحب يوصلها للناس، لهذا رفضته ورفضت كتاباته. كان يعطي نوع من النبوءات اللي هي مخالفة عندهم، مو فقط للدين وإنما مخالفة للقوانين. فإذن لهذا هم رفضوا قراءاته وحتى النقاد رفضت كتاباته. Each of the seven parts of Ode to the West Wind contains five stanzas for three lines stanzas and two lines couplet, all metered in iambic pentameter. يعني هي بالشكل، الشكل مالتها ال form، هي متكونة من 7 أجزاء وكل جزء به 5 مقاطع، وهاي ال5 مقاطع 4 منها متكونة من 4 أبيات، والاثنين الأخيرات تكون الكابلت اللي هو ال two last lines in the poem. The rhyme scheme in each part follows pattern nouns, Teresa rhyme, the three lines rhyme scheme employed. هاي دي يوصف أو دي يوضح شنو معنى terza rima اللي هي in the three lines terza rhyme stanza, the first and third lines rhyme and then middle line does not, Then the end sounds of the middle lines is employed as the rhyme for the first and third lines in the next stanza. يعني أول وحدة وثاني وحدة يشابهون، أول وحدة وثاني وحدة يشابهون والوسط مختلفين، وال stanza الثانية تكون أول وحدة الوسط واحد حتى يعني على الضوء أكثر. Final middle of the last lines each of this scheme A B A B C B C بالعين اللي هو double A. فشباب هي القصيدة كلش مطولة و other verse، وإن شاء الله حنكمل بقية ال analysis إن شاء الله بالمحاضرة القادمة. عندكم أي مداخلة؟ أي إضافة شباب؟ Yes.